فيها 10. يبقى بدأنا بالمثلث، عرفنا الخالق صاحب هذه العناصر، وجد لنا أزواج، يبقى أدى المثلث. يبقى معانا فوق وتحت، تحت من خلال القانون والدستور اللي وضعه لنا، والمعارك المرئية إلى أن يرينا ذات العلي من خلق هذه العظمة، الماء بالماء، وخلقنا منها أنا والزوجة ماء بالماء، ووضع بيننا مثلث الحرم لنا قسطاس، وللزوجين قال لك الثلث لك، الثلثين لك، وللذكر مثل حظ الأنثيين، يعني ليك التلتين وهي التلت. قعدنا نستبلد على ربنا لحد ما وصلنا لابن خالتك يا أمي، وقال لك وحاضر القسمة فليقتص. ما هو علشان تمردنا زي أهل البقرة وما كانوا معاه، مصرين على آيات أهل السبت، قرود لابسين جلباب بني آدمين ومتنكرين، ده بقانون هلال رمضان كفاية، وأنت يا عم هلال لأن أنا أعد قرينك اللي بيكلمك، مع إن في بلاوي تشكل لك شماعة زفت، من أول أبو لهب يشكل نواة، مرورا بمسيلمة، يعني شوف إلى أن نعود شوف للمسيح بقى اللي قاعد يمسك على كيفه ويحرف العلم على كيفه عشان ياكل هو وكيف. تقوى الله في المكياف، تقوى الله في المحرقة اللي بتنتهي بلواقح رياح دخان. فهنا عرفنا رقم واحد. ما انا ما اقدرش اعدي من واحد، اعدي زي ايه اللي ما لقيتوش هنا في واحد علشان اعدي على اثنين، ولكن انا للعلم بقول لك واحد اعطانا صفات الدوام، خلق ظل دائم يعمل بالدفع الذاتي بقانون الذره الى نهايه الانسان. امال هيرمي عدمه فين؟ داري خيبته التقيله فين؟ النواه بتاعه الساوقه دي فين؟ علمنا الغراب برضه، مش عايزين نعد آية الغراب، مش عارفين ان احنا احسن من كده، يعني لسه ملبوخين في الساوقه اللي قدام فين، محتارين نخلص منها دلوقتي ولا نوديها في النفايات نوويه دي ولا ايه؟ طلعوا من القمر، ما هو القمر مدير ومستنير. فواحد وجدت فيه مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، ولكن أعلمنا الواحد من خلال العنصر القائم على هذا الواحد يسمى ظل ذي ثلاث شعب، ينوب عنه ويسمى الوارث والخليفة أول واحد آدم، ومنه نفس النفس حواء، وبينهما المثلث التلت والتلتين، الذكر مثل حظ الأنثيين. راح فين المثلث؟ عندما لا تعي تبقى انت ماشي بلا مثلث، اي بلا مقياس. عشان اقول لك مثلث تقول لي مثلث ايه؟ انا ما اعرفش غير مثلث الهندسه بس، وما تقوليش غير مثلث الهندسه. طب خلي بالك منه لا يتكسر، اصل ده زي زي عود الكبريت، اذا اتكسر هتجيب مثلث جديد. لكن مثلث يسمى خيال علمي تجسده من خلال العلم نواه تنجب ميكنه، لا، اللي خدناه منك لا تفنى بتقوى تستعلس منها. طب لا تفنى معناته انها موجوده، ما بنستخدمهاش ليه؟ ولا تستعلس من عدم، ايه اللي جبته جديد؟ ما هي موجوده. لا تستعلس من عدم يعني انت الفصاحه اللي بقى ماسكاك قوي تعبان في دي، لا تستعلس من عدم، معلوم طالما لا تفنى الطاقه يبقى لا تستعلس من عدم، هي موجوده. يبقى اما اقول لا تفنى ايه جديد؟ ما حركه دائمه ديمومه، لابد من وضع قوانين علميه غير محرفه حتى ننسب العلم ونسحب فطره وشمشلته وبساطه العلم بتقوى الله. بغير تقوى الله لا علم، حتى وان يا اخي لسعك شهاب. يا عم هلال فوق لنفسك، لأن أنا قرينك إن قضيت عليك كالنسر
زي ما نزل سيدنا جبريل كان نسر على ايد سيدنا موسى علشان يديله الجمرة مكان التمرة، ولكن بقانون فرض كفاية أنت كل هذا وذاك أنت تشكل الوحي الأمين جبريل، لأن بيوحي لك بعد ذلك من خلال العلم اللي هتتدبره ويشكل لك نواة كاملة نزل بها سيدنا محمد. وأنت المرسل لأنك أرسلك تشكل رسالة، ما بباطن هذه الرسالة يشكل قرآنك اللي هو عملك، ويسمى بنبأ أنبئنا بما في داخل هذه الرسالة. يا مرسل، امال انت جاي ليه؟ مش هقول بقى الراجل اللي اتكلم كلمة ملهاش لازمة، ولا هقول بقى ابو لهب، لا، انا كفاني خدت انا تقيلة عندما انصح قريني بنفسي واعين نفسي بنفسي من خلال رب العرش العظيم اللي ليه قسطاس من خلال القرآن، وعندما اقول حق ولا لا، الاقي سنه بوايه تقول لا يكون في صدرك حرج ونزلت قرانيات، وياما السنن ترجمت بعد سماعها بقرآن. عندما قال لنا السيد والليل إذا عسعس، عرف إنه وقع في اللجي، هتصد إمتى؟ أروح فين؟ في الكهف ولا المحراب؟ أركب غرفة القيادة وتسمى جبل النور، واضرب بوصلة كده علشان يعلموا إني في غرفة القيادة وأن القائد في اليمن، واضرب بوصلة وإحنا فاهمين الحكاية. أين القادة الورث المورثين؟ أين؟ أنا بسأل أين المثلث الحرم اللي وضعوا بين الزوجين الذكر والأنثى، حتى نعي أن بين السبعة والمثانة تاريخ حرم يشكل لنا وجوهنا لما نيجي يدينا ختم جه امتى، وبعد ما نمشي ختم وما بينهما بقى انت عملت ايه؟ تقلب يا اخي كده يمكن تتقلب من على السرير، ايه ده كنت بحلم ولا يمكن يكون لك يقظه، كنت بحس ان انا بحلم والله وقت صحيح، عشان تعلم ان ده مرتبط بده ويكون لك آية. لما تكون رجله تقع من على السرير حاجه عظيمه، هي لك انك ده حلم، لا ده هو واقع، وانه لواقع، ولكن عندما تعي ان لك قرين 99 نايم فوق وانت الذره المحتسه هنا في مقياس واحد ومش لاقي لها باقي، ليه؟ لانك واقف عند 9.9 ومفكر نفسك انك وصلت رقم العشار، وده يشكل رقم واحد بس، يشكل لنا نواه العشار. ففي واحد يكمل اللغز، حط بقى جنبه وحيد، هذا الواحد الظل نواته عندما تحط الزوجين يبقى 10 والاثنين 12 لسه بقى طالع دبه، الرقم المئوي شد وهتعامل. المؤلف بيننا والعصر زي ما قلت بقانون فرض كفايه اللي يعصر القلب والدم والذهن والذره الذريه والقمريه والنهريه بقانون التراتب الدائم القائم على الدوام، حتى يكون لنا مقياس أن هذا الجلباب عنصر من ضمن هذه العناصر اللي بتساهم في حمل عرش الرحمن، ولذلك اللي بيجي جحش ويرجع حمار حصاوي يحمل أصفار ويطمع في وجه الله الكريم ويقابله ويبتسم كده يقوم منها مجعوز الحمار، ايه ده رجعنا نعمل صلاه بقى صلاه شفت لا ما خلاص خلص، كان لكش آية ليه؟ ما تدبرتهاش ليه؟ لأنه جميل سبحانه وتعالى رحمن رحيم، وضع لنا قسطاس الجمال الروحي اللي تتدبره من خلال العلم اللي نازله لك بقانون الاحرف والارقام، تشوف الكلمه بتقصد ايه وتفك احرفها وتجمعها تديك رقم، الرقم ده يعني ايه؟ عندما تمسك الزوجين الارقام اللي تعني الكتاب والسنه تعمل الاسماء بقانون وما هي الاسماء سميتموها، سمينا وما تدبرناش مع الاسم وما تدبرناه ما علمناش اسمنا ابننا قانونه ان هلال يعني ميقات، رمضان يعني خير الشهور الحرم 4، ما هي مقاييس، تسمي ابنك اديله مقاييسه معاه علشان دي بذره، قول له دول اللي هترويك، اسمك اهو ومعناه اهو العلم علشان هيكون ده العلم اللي هيروي البذره.
لما تورث اسم ابنك علمه مش محتاج يبقى زي حد يفتح بقاله كله يفتح بقالات ويفتح زماميري كل زماميري. ما هي حاجه ما هو مال ومال، ما فيش علم. مال بدون علم يبقى ملياردير وخايف لانه ما عندوش ما يستثمر فيه. السوق بينهار من وجهه نظر بقالين وقعوا ده، ما هو اصل في جهل علمي، في جهل مضجع مع مرات وضع الديمومه القائمه على التحجر مع سبق الاصرار والترصد. فهنا راينا ان واحد في ذاته نواة العشاء. عندما نرى المثلث ونضربه في 4 يدينا 12، 3 في 4 ب 12. يبقى هنا التسعة والتسعة من 10 لما بنضيف عليهم المثلث ناخد من المثلث قائم على 3 أضلاع متساوي، 3 مثلث متساوي الأضلاع بناخد منه عنصر بنحطه على 9 و9 من 10 اللي هي تشكل خيبتنا الثقيلة اللي بنسميها علمية وقائلة عريضة 90 بريالية. وما احناش عارفين بنالوس ايه، مش عارفين نعدي من واحد وقاعدين نضحك على بعض. عين عينك ونبيع في الضلال المبين عين عينك، ودي اسماء وحرف. فوعينا ان رقم 1 يشكل لنا نواة العشار. بعد كده بقى 1 جنب 1 جنب 1 هيسقط. هيبدا بقى بعد الواحد ده ازواج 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 ازواج. فبدل 1 علشان وحدنا لله ما ينفعش انت 1 لكن جعل لك زوجه منك عشان تعرف ان انت من اول الازواج. مسحوب من ابو 4 كده قلنا لبس جلباب حلو كده شاف نفسه. طيب امال فوق ايه بقى؟ مقياس العلم بقى. مقياس العلم انت اسود هنا، هناك هتبقى ابيض وجميل وكل السمات اللي تمنيتها على الله. وده نوع السؤال دون ان تعي ان هذا نوع السؤال. وبقول لك حتى تعي ان هذا نوع السؤال عندما تتمنى على الله كده انك تكون مستنس ومش عارف ايه خد بالسبب تلاقيه العلم. ولن ياتيك العلم الا لما يكون لك قسطاس مبين ومعلوم قائم على ما يسمى بالادب والاخلاق. لانهما مقياس. الادب يشكل قانون القران والاخلاق تشكل النفس اللي هتجسد هذا الخلق العظيم. فندع رقم 1 اللي يشكل لنا 10 وعرفنا الكيفية أي الحركة الحركية القائمة على قانون الأرقام من خلال من 1 ل 10. وبعد ذلك هذا يسمى فلك. لأن لما ضربنا 3 في 4 ب 12 ادتنا ميقات ال 12 ساعة و12 ساعة. 12 ساعة الذكر النهار لأن تذكر جه 70 من 70 ذراع النهار. ده كيفية التفكير والتذكير هنا عشان نعرف المذكرات والمدبرات فهنا 12 ساعة ليل و12 ساعة نهار. الليل سكون تديك الأنثى، النهار والنهار تديك الرؤية حتى تعي ما تفعل. لا تعي ترى الله أمامك اسأل. لأنه في الأرض بمقياس مبين ومعلوم قائم على علم ويشكل القرآن. عندما تتدبر القرآن تلاقي سؤالك وحجتك فيه لأنه دستورك ولا انتهى عنه شيء. وما ضغطتش على نفسك فيه مرة بقانون المتشابهات بما إننا فرد واحد أشوف مين اللي أنا شابهه علشان أعدل نفسي. يبقى أداة 1 شكل لنا نواة العشاء به يكمل اللبس. يبقى أداة 10 هندي لك بقى ال9 أحرف علشان يبقى أنا اديتك ال19 الأولى. ولكن بالمتشابهات مش هقول لك تبقى تجيب عشان نعيق. أنا بس بوضح لك إزاي الأحرف بقانون الميكنة الكونية الحركية. إزاي القانون الحركي قائم على الأرقام حركية إزاي والأحرف حركية إزاي. وعندما نذكر في الكتاب لام نعي أنها الصمارة اللي بها هلال كده يصطاد ونحن اللجية وقائم على 3. اللجية أسود أرض وضع لنا فيها مقياس ذرة حتى ما نخبطش في بعض.
ومع ذلك ما فيش فيه، ما بتخلصش الحوادث. احمر اللي هي الشموس والمجرات، ابيض مدار النجم، وفي صناره كده هي انا الساعه، لا ده الساعه دي بس وانت ماشي كده على طول من قفاك ممكن على الاسم ده رقم 1 تشكل انذار بدايه المؤديه الى بقى ايه؟ ابو 4 يشتغل بقى هبع بخ تخ بخ. هو فيه ايه؟ رمينا شيطان في وادي ابليس وجينا عالم الجان اللي هيقسم الجن في وادي الشيطان، وخد ومنازل بقى على عالم الثعالب وادي الذئاب واشتغل بقى معايا. هرتق في وادي هرتق مع المهرتق. ففي مقاييس لكل شيء، لكل شيء مقياس حتى وإن كان هرتق. وجعلك انت اهل اللب تعي ما يقول هذا وذاك وكلاهما آية، حتى تعي أن سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام والخاتم، وتعي أن الشريك المخالف عند عينك كده علشان برضه يعني آية، وهو يعي ما يفعل. مسيلمة الكذاب اللي هو يشكل لنا المحرف الآن، والقانون الرباني اللي هو الدستور القرآن يشكل لنا الدستور. يا مسيلمة يعني أولو تؤمن بأن الله واحد؟ نعم أشهد أن لا إله إلا الله. أولم تؤمن بأن محمدا نبي وخاتم؟ بلى نعم أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ما هو أنا أوريك الهرطق عن علم، إنه يحط جيش جرار تقوده أنثى في جيبه، ده أستاذ ولنا مقياس. مش الكتير ببلاش، لا ده ليها نظام، ومتعتها في النظام والبقاء علشان نرى كده. اذبحك وما أنت بمذبوح حتى تعي أنك ميت وما أنت بميت، وجعل لك العلم نواة تحرك الجوارح.